لأن الإصلاح بين الناس من القربات. قال تعالى فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، قال إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. فالإصلاح بين الإخوة أو بين القبيلة أو بين القبائل أو بين الجيران أو بين الأقارب كله طيب مطلوب وفيه فضل كبير، فيشرع لكل مؤمن ولا سيما أهل الحل والعقد ومن يسمع له التوسط في الإصلاح، كما فعله النبي صلى الله عليه وسلم بين بني عمرو بن عوف، وكما أصلح بين كعب بن مالك وغريم بن أبي حدر وغير ذلك من الوقائع التي فيها الصلح.